يا إخوة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم سفينة نوح في طوفان الحياة. الحياة فيها طوفان يا إخوة، نحن نعيش في طوفان شهوات، شبهات، أشياء متقلبة. كيف النجاة؟ في سفينة السنة. فمن ركب سنة النبي صلى الله عليه وسلم سلم وغنم، ومن أعرض عنها فإنه لا بد أن يغرق. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإن من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. طيب ما النجاة؟ فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وهنا فائدتان. الفائدة الأولى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، فوصفهم بوصفين: الرشد والهداية. فإذا أردت أن تقتدي فاقتدي بمن عرف رشده وهدايته. الرشد والهداية أعظم الصفات لمن تريد أن تقتدي به. والفائدة الثانية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. متى يعض الإنسان بداخل أسنانه على الحبل؟ يعض إذا كان هناك من يريد أن يسحبه منه. فكأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن تمسكتم بالسنة فستجدون من يجاذبكم السنة، لكن اثبتوا فأنتم على خير، ولا سيما عند الفتن.